السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ أمين عبد الحسيب الضريبي. هنتعرف النهاردة إن شاء الله على كيفية استنساخ الأصوات باستخدام الذكاء الاصطناعي. إزاي نعمل فويس كولونج باستخدام الذكاء الاصطناعي. إزاي إن أنا أستخدم أصوات المشاهير. إزاي إن أنا أعمل نسخة من صوتي أو نسخة من صوت حد صاحبي أو كلام من ده، سواء إن إحنا عاوزين نعمل جزء فن، عاوز إن أنا أشرح على القناة، عاوز إن أنا آخد جزء مثلا باللغة الإنجليزية وحد يتكلمه بصوت متقن. تعالوا نشوف الحاجات ديت هنعملها إزاي. هندخل على محرك البحث جوجل هنا وندخل في البحث ونكتب. دخلنا في البحث وكتبنا فيش اوديو، نضغط انتر. يبدا محمل معانا الموقع، هيبدا يدينا اول رابط معايا هو اسمه فيش اوديو 3 جنريتيف اي اي تكست تو سبيتش، تحويل النص الى صوت. تمام. اند فويس كلوننج. فويس كلوننج اللي هو عباره عن استنساخ الصوت. نضغط على الرابط ده، يبدا هو يدخل معانا على الموقع بتاعنا. طيب بص كده، اول ما فتح معايا الموقع ايه اللي هيظهر دلوقتي؟ بيقول لي هنا ليست اوف موديلز. دي قائمه بالموديلز او قائمه بالاصوات او قائمه بالعروض بتاعتي اللي احنا هنشتغل عليها. طيب قبل ما ابدا استخدم الموقع بتاعنا هنضغط هنا على صوره البروفايل بتاعتي دي كده، او 3 شرط. هيظهر معانا القائمه دي. اول حاجه نبدا من تحت اللانجوج عندي ايه؟ في هنا لغتين للاسف، الانجليزيه والصينيه. طيب في عندي السيمز اللي هو المظهر بتاع العرض الموقع. في عندي بيدعم ثلاث طرق: اللايت المضيء، او السيستم ده اللي هو اضاءه بس مش اضاءه حاده، او الدارك. طيب في عندي هنا اللوج ان والساين اب، تسجيل دخول وتسجيل خروج. يبقى هنعمل ايه؟ لوج ان. اول حاجه ان انا اسجل حساب. اول ما اضغط على اللوج ان بيقول لي هنا تدخل بقى حضرتك الايميل بتاعك والباسورد. طيب بس في هنا حاجه، لو انت دخلت ايميل وباسورد هيبعت لك كود تفعيل على الايميل لازم تدخله. تمام. طيب او ممكن ان انت تعمل تسجيل باستخدام الجيت هاب او حساب الجيميل جوجل اللي موجود على الجهاز. هضغط مثلا على حساب جوجل. هنا هو انا عملت التسجيل بتاعي، يبدا يحمل معانا. ادي الواجهه بتاعتي. طيب من هنا اول ما دخلنا على الواجهه بيقول لي هنا الليست موديل. بالنسبه للموديل اللي عندي الاصوات، يعني قائمه الاصوات اللي عندي هنا، في عندي التصنيف بتاعها السورت باي، اما ان هو حسب الاشهر او حسب الايه الجديد النيو ليست. تختار اللي انت عاوز، الريكومندد او الايه النيو ليست. طب انا اختار هنا او هنا، طبعا تبدل ما بينهم، بيبدا ان هو ايه يغير ما بينهم. طيب بيدعم انهي لغات؟ يعني انا شايف هنا مثلا في صين وفي مش عارف ايه، هنا انجلش اي ان، هو اغلبه اي ان. هو اللغه الانجليزيه بس؟ لا، تعالى بص في اللي هو الشكل ده اللي هو الفلتر او التصفيه. هضغط على عامل الفلتر ده كده، هيقول لي بص انت ممكن تبحث هنا عن التاجز اللي هو معمول له اشارات تاج معينه زي ما هنشوف دلوقتي. الهاشتاج ده كده. بص كده ممكن تبدا تسحب كده هنا زي ما انت عاوز، تلاقي اهوت كذا حاجه، او ممكن ان انت تكتب في السلكت تاج من هنا، يعني ديت او ديت زي ما انت عاوز. طبعا لو سحبنا كده هتلاقي فيه بكل اللغات، يعني ممكن تلاقي فيها، هتلاقي بالعربي دلوقتي برضو ناس عامله تاج لوحديها زي ما احنا هننشئ دلوقتي. لو انا عاوز اعمل صوت استنساخ بصوتي او استنساخ بصوت اي حد زي ما هنشوف دلوقتي اهو. بص كده ادي العربي اهوت، اصوات بالعربيات او حد مسمي بالايه باللغه العربيه. تمام. طيب ديت لو انا عاوز اعمل بالتاج. طب انا مش عاوز اعمل تاجز، مفيش مشكله. بص كده هنا اللانجوج، افتح اللانجوج، هلاقي هنا ادي مجموعه من اللغات. اهم حاجه عندي الايه الاي ار اهو، اللغه العربيه. اضغط على الاي ار واضغط ايه فلتر ابلاي. طبق الفلتر ده كده، عامل التصفيه. انا عاوز بقى دلوقتي الليست موديل دي ايه؟ العربي. بص كده هتلاقي عندك اهوت وليد الفرج ومحمد هنيدي ومش عارف ايه. هتلاقي ناس كتير جدا، وفي عصام الشوالي هنا صوته يعني حاجه تحفه. طيب اختار انهي صوت؟ طبعا اكيد انت هتختار الصوت اللي انت حابب ان انت ايه تشتغل بالصوت بتاعه، ولكن الموديل ده عشان يحقق معاك النجاح بنسبه 100% او تسمع الصوت بصوت 100%. يعني بص هنا مثلا صوت ميرا ده، بص هنا الصوت استخدم كم مره؟ 226. وبالتالي كل ما يكون عدد الاصوات استخدم عدد اصوات كتير او ناس استخدمت الموديل ده كتير، كل ما يدي الدقه بتاعته بنسبه تتراوح من 100% او 99% كمان. تمام كده. وبالتالي كل لما اجي ابص هنا على اليوز، انت نفسك لما تعمل الموديل بتاعك، اول ما انت تبدا تعمل له عمليه تدريب، يعني تستخدمه اكتر من مره، هيبدا يديك ايه الاضافه بتاعتك اللي انت عاوزها. مثلا وليكن ايه فارس عوض، انا عاوز استخدم فارس عوض. هنا طبعا كم واحد استخدمه؟ 206 وايه 206 واحد.
طيب هنا تم انشاء الموديل الصوتي ده بواسطه الشخص ده من 20 يوم. هضغط على يوز فويس. طيب بص كده بيقول لي هنا تكست تو سبيتش. كنت ممكن افتح القائمه دي كده واوصل عليها مباشره زي ما هنشوف دلوقتي لما نطلع بره، لان انا دلوقتي جوه الايه التكست سبيتش. طيب بيقول لي هنا لو انت الخطه المدفوعه تقدر ان انت لك ايه 5000 حرف، تكتب 5000 حرف في المره الواحده. خلي بالك من حاجه، هنا مديني 50 كوينز، تمام، 50 عمله. المره الواحده مش بتفرق، مش بتاخد اكتر من كوينز. تكتب عدد الحروف كامله، تكتب نصها، مفيش مشكله. طب انا كمجاني، خطه مجانيه ايه اللي يدين؟ بص كده 500 حرف. هنبدا هنا يور تكست، اكتب الكلام بتاعك. هكتب السلام مسير الدريبي. بعد ما خلصت الكتابه بتاعتي اللي انا عملتها، مش هضغط غير على الامر كرييت، مش هعمل اي حاجه في ديت. في عندي هنا امر مهم جدا بس هنشوفه كمان شويه. هنضغط على كرييت، مش تاخد الا ثواني بس، حاجه بسيطه. السلام عليكم، معكم الاستاذ رياض. هو ده الصوت ايه بتاعي. طيب لو الصوت مش عاجبك او الصوت لقيت ان في حاجه مشكله او كلام من ده، عادي بعمل كرييت مره ثانيه فيبدا ينشئ لي واحد ثاني كمان. بص هنا كده، ادي الصوت خد مني اول مره ايه السلام عليكم، معكم الاستاذ امين عبد الله، ويبدا ايه يشتغل معايا مره واثنين وثلاثه، مفيش مشكله خالص، ونجرب اكتر من مره. طيب في عندي ممكن ان انا اضغط من هنا عشان نطلع على الامر لو احنا عاوزين. قبل ما اطلع، لو انا عجبني الصوت اللي بتاعي ده، اضغط على الثلاث نقط. في عندي شير او مشاركه، في عندي هنا داونلود. داونلود لو انا عاوز اعمل له ايه تحميل او تنزيل عندي على الجهاز بتاعي. طيب في عندي هنا امر اسمه بيلد فويس، سواء بقى من الثلاث شرط او كده، هما الاثنين واحد. بيلد فويس اللي هو انشاء صوت خاص بك انت. طيب او ممكن تضغط على اللي هي كرييت ا مينيت، انشاء في دقيقه. طب تعال نضغط على بيلد فويس عشان ننشئ صوت او ننشئ الموديل الصوتي بتاعي، سواء بقى كنت انت عاوز تعمل ايا كان صوتك او صوت حد كلام من ده. طيب اول حاجه بيقول لي التايب، نوع الملف الصوتي اللي انت عاوز تعمله ايه، بابليك عام ولا ان ليستد. بص انا مش هحطه لك في القائمه بتاعه الموقع، ولكن انت عن طريق ان انت تقدر تدي الرابط بتاع الصوت ده لاي حد من اصحابك او اي حد يقدر يستخدمه. يبقى هنا الاستخدام هيكون عن طريق رابط، يبقى هنا بابليك اي حد هيستخدمه، وهنا بيحقق ربحيه لو عملته بابليك. طيب برايفت، لا ده برايفت ده يعني خاص بيك انت، انت الوحيد اللي هتستخدم الصوت ده، فسيبها هنختارها مثلا المره دي برايفت. طيب هنا الكفر ايمج، الصوره بتاعت اللي انت عاوز تعملها عشان خاطر ان حد يتعرف عليه او نتعرف عليه ببساطه. هنا طبعا ايه اوبشنال يعني اختياري، عاوز تعملها ماشي، مش عاوز تعملها انت حر. هضغط على ابلود، اخترت الصوره دي هنا بتاعت القناه بتاعتي، وهضغط على سيف. تمام اهو ماشي. طيب بيقول لي هنا النيم، اسم الموديل الصوتي انت عاوز تسميه ايه؟ فانا هسميه مثلا الدريبي. تسمي عربي تسمي انجليزي زي ما انت عاوز، بس انا هسميه. طيب فاكرين لما كنا بنبحث فوق على الموديلات الصوتيه بالتاج؟ هنا برضو انت عاوز حد شيء، بس انا اصلا عامله برايفت، وبالتالي انا مش هعمل له هاشتاج ولا هعمل حاجه لانه هو خاص بي انا. تمام. طيب هنا عندي طبعا الانهيرنس اوديو كواليتي، ده عشان نرفع درجه الصوت ودرجه الوضوح. طبعا ديت هتبقى في الابجريد الخطه المدفوعه، فمش لها لازمه معايا. طيب هنا بقى الانبوت اوديو. انبوت اوديو الصوت اللي انت عاوز تدخله، اللي انت عاوز تعمله موديل. هتعمل ايه؟ هتعمل ابلود، هترفع ملف صوت بقى. طبعا يفضل ان الصوت يكون ايه مش فيه تقطيع، يعني حد بيتكلم زي ما احنا بنتكلم كده على طول، مش ان هو يقول السلام عليكم ويسكت وبعدين يتكلم، لا. طبعا ممكن ان انت ترفع صوت اخوك، صوت حد صاحبك، كلام من ده، اي صوت انت عاوز ترفعه، صوت مغني معين انت عاوز تعمل له موديل صوتي، كلام من ده، صوت مشجع، صوت تعليق، اللي انت عاوز ايه تعمله. طيب او ممكن ان نعمل ايه ريكورد. هعمل هنا مثلا ريكورد او التسجيل، وهضغط هنا على كليك ستارت. انا هبدا اهوت كليك ستارت. خلي بالك من حاجه، ان انا هنا عندي اقل حاجه اهوت بيقول لي من 10 ثواني ل 90 ثانيه، المتوسط بتاعنا يبقى 25 ثانيه، ده افضل حاجه. تمام عشان يديني ايه يعدي الجود. اول ما يديني جود كده الصوت يبقى الصوت تمام التمام. طبعا لو انت دخلت في ال 30 ثانيه هيديك ايه ماكس، ده افضل حاجه. طيب تعال نضغط على كويك كليك ستارت.
هنا طبعا هيبدا يقول لي ايه، طبعا اول مره ان انا مسجل معاكم، فهيبدا يقول لي السماح بالوصول للميكروفون، فهقول له ايه سماح. ممكن ان انت تضغط هنا عشان لو ايه، لو عملت اكتر من موديل. تمام، انا هعمل allow. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى ان يكون الموقع بتاع الاستنساخ الذكاء الاصطناعي مظبوط معاكم. طبعا احنا كده بنجرب الصوت وبنقول كل الحروف، وهو بيبدا ياخد منك الحروف بتاعتك عشان لما نيجي نستخدمها يستخدمها معاك الاستخدام الامثل، وبالتالي لما انت تدخل الكلام يظبط معاك. اهم حاجه دايما ما يكونش فيه تقطيع. الصوت بقى اللي انت عاوزه شغل، ممكن تشغل موبايل على بتاع في الميكروفون بحيث ان هو يسمع كلام من ده. بص هنا انا عديت اهوت. تمام كده خلصت، هضغط هنا على زر ستوب ريكوردنج. بص هنا راح جاي قال ايه تمام، الصوت اللي انت عملت له ادخال ده تمام التمام كده جود. وهنا اهوت الملف اهوت، عاوز تسمعه اضغط على البلاي هنا، عاوز تحذفه وتعمل حاجه مكانه هنعمل على اكس ديت عشان ايه يحذفه. لا تمام كده يا عم الحاج، انا عاوز احفظ الموديل الصوتي ده، هضغط على كرييت. كده انا انشات موديل صوتي تمام، بس الموديل الصوتي ده برايفت خاص بيا انا بس، يعني محدش يقدر يبحث عنه ويلاقيه، عشان كده ايه انا عملته برايفت. طيب خلصنا اهوت الموديل الصوتي بتاعك تمام. هنا الليست ايه اكتف. طيب انت عاوز تستخدم الموديل الصوتي بتاعك مفيش مشكله، هنا بص بلد بيلد نيو. لو انت عاوز تنشئ واحد تاني مفيش مشكله، لا هاجي هنا اضغط على ايه ماي لايبرري. في الماي لايبرري عندي حاجتين، الماي فويس الصوتيات بتاعتي، والماي ايه جنريشن اللي انت انشاته. انا هضغط على ايه ماي فويس عشان يجيب لي الصوت بتاعي ده. هو ابص كده ده الصوت بتاعي اللي انا عامله تمام، وادي اليوم اهوت والتوقيت والكلام ده كله. هقول له هنا ايه ممكن ان انا احذف اهوت لو انا عاوز احذفه، او ان انا اعدل فيه، او يوز فويس استخدم الصوت. هقول له استخدم الصوت. تعالى بقى حضرتك اكتب هنا اللي انت عاوزه بقى. اهلا بكم معنا في قناة امين الضريبي. معلش الضريبي للبرمجيات والذكاء الاصطناعي. تمام تمام كده مش في حاجه بقى اعملها. هنا كرييت ديت اللي انا كنت بعمل منها موديل برضو، بدل ما اضغط على البيلد هنا فويس، لا انا ممكن اضغط عليها هنا عشان اعمل ايه انشئ انا موديل خاص بي. طيب هضغط على كرييت. طبعا زي ما اتعرفنا بقى ثواني معدوده اهو راح جاي عامل ايه اهلا بكم معنا في قناه امين الضريبي للبرمجيات والذكاء الاصطناعي. تمام قال لي الكلام كله مظبوط 100%. لا يا اخي بس انا حاسس كده. بص هنا انا انشات كام ملف، ادي واحد اوديو جنريتد 1 2 3. بص كده خد 47 من 50، يعني نقص مني كام 3 بس كريدت. يعني معنى كده ان انت مهما تعمل وتكتب هي المره بكوين واحد بس، يعني لي 50 مره في اليوم. طيب بص كده حضرتك، انا لو انا مش عاجبني الصوت طبعا كل ما انا زي ما قلنا كل ما انت تعمل له كرييت مره واثنين وثلاثه، يعني معنى كده اهلا انت بكم بتستخدمه معنا في قناه امان الضريبي للبرمجيات والذكاء هتلاقي كل الاصطناعي. مره بيبدا ان هو يعمل لك تحسين، الصوت بيتحسن مره في اثنين. لو جينا ضغطنا على ماي لايبرري هيظهر هنا عندي ايه الماي جنريت اللي هي ديت. طبعا انت ممكن تدخل من هنا او من المكان اللي احنا واقفين فيه، اي مكان انت عاوز. بص كده اهي تقدر تيجي هنا بلاي تشغل، تقدر ان انت تعمل داونلود، تقدر ان انت تعمل مشاركه لما انت عاوز، تقدر ان انت تضغط على دي وتعمل له ديليت احذف الايه الملف ده، مش عاوز الملف ده. ابدا اشتغل اللي انت عاوزه، احذف واستخدم اللي انت عاوزه مفيش اي مشكله. طبعا هنا الخطه المدفوعه احنا مالناش دعوه بيها. او هنا البيلد زي ما قلنا البيلد فويس، لو انت عاوز تعمل كلوننج ممكن ان انت بدل ما تسجل ممكن ان انت تفتح الميكروفون، تفتح حد يكلمك على التليفون، تفتح مثلا صوت معين على الموبايل، تفتح صوت انت مسجله مع حد صاحبك عاوز تعمل مثلا محاضره باسمه هو او بصوته هو، وبالتالي ان انت تسجل مكان الكلام بتاعه. تقدر تعملها حد بيتكلم مثلا انت يعني زي ما انت عاوز ان انت تعمل فويس او تحول النص مفيش مشكله. هنا الديسكفري لو انت عاوز تعمل ايه عمليه استكشاف او تشوف الموقع والمودلز بتاعنا، او تختار اي حاجه في المودلز عشوائي. هنا مثلا ترامب اوت لو انا هنا بين 4 شهور، هنا عدد المستخدمين له قدين كذا. طب بص هنا كده لا عايز في عدد المستخدمين 56630 كيلو، يعني 56000 كيلو تمام كده، وبالتالي هنا العدد كبير جدا. وبالتالي لما تيجي تختار هنا اليوز فويس طبعا هنا هيطلع النسبه مطابقه للكلام بنسبه 100%.
يعني مثلا هنا الانجليزي هاي امين. تمام، واضغط هنا على كرييت. I am an elder. تمام، وبالتالي هنا الدنيا تبقى حلوه خالص على حسب ما انت عاوز. اتمنى اذا عجب حضراتكم الفيديو ما تبخلش علينا بالاعجاب، اشترك معنا في القناه، تفعيل زر الجرس ليصلك منا كل جديد. شكرا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.